السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في Délices de زاهو. وصفتنا لليوم gratin بزاف بنين، ساهل وبنين، يوجد تمتم، يعني ما فيهش بزاف مكونات، vraiment بنين، يعني تقدري تقدميه وحده تانيت. وتانيت نقدروا نطيبوه بلا four، يعني نقدروا نديروه في مرميطه، في طنجره. لاول مرة يدخل القناة نقول لكم مرحبا بكم، وماذا بكم اشتراك في القناة وتفعيل جرس مشاهدة الفيديوهات. تبعي معايا نشوفوا كيفاش نديرو هاد le gratin. نجيب هكذا حبيبات بطاطا، نقطعهم ونبتدي بهذه الطريقة ولا en cubes هكذا، ونعاود هكذا. نقطعها هكذا بهذا الشكل ونسخن الزيت ونقليها. نجيب un blanc de poulet نقطعو هكذا بهذه الطريقة، ولا نقطعو cubes، ولا نحط لها شوية زبدة وزيت ونخليها تتقلى. كي تبدا طيب هكذا نزيد لها شوية زعتر وملح وفلفل كحل، شوية فلفل كحل، شوية راس الحانوت، وشوية كيري ولا حرور هندي. نجيب زوج حبات فلفل هكذا نقطعهم رقيق، نشوف هكذا الدجاج بدا يطيب، نزيد زوج حبات فلفل اللي كنا هضرنا عليهم ونخليهم يطيبوا مع بعض. نجيب 3 حبات طوماطيش ولا زوج على حسب la quantité اللي راح نديروها. الا كانت quantité كبيرة نديرو هكذا 3، الا كانت شوية برك تقدري ديري حبه برك ولا زوج، ونقطعوها رقيق. بعد ما نشوف الفلفل هكذا تاني طاب شوية، نزيدو طوماطيش اللي كنا قطعناها. هكذا بعد ما نطيب نحي برك هاد les tiges تاع الزعتره. نحب نخلي فيها شوية la sauce هكا، يعني نطفي لها قبل ما تنشف مليح، نحب نخليها تنشف مليح كيما راكم تشوفوا لهنا. نجيب un plateau taille four نحط فيه هكذا البطاطا اللي كانت طابت الاولى، ونجيب التشكتشوكه ديالنا اللي طيبناها نحطوها هكذا من الفوق. قبل ما نحيو les tiges هذوما تاع الزعتره، بصح نسيي الورق تاعهم نخليهم. الا كان عندي fromage blanc نزيد لها شوية fromage blanc، نزيد هكذا les frites لي طابو الاخرين هذوك. نجيب هكذا شوية شيدار يكون مقطع هكذا، ونسيي ندخلو لداخل كامل بهذه الطريقة. لازم كامل الجهات يكون فيهم شيدار هذاك. نجيب تاني 3 حبات بيض ولا 4 هكذا، ندير رشه ملح، نضربهم شوية ونزيدهم على الكراتان ديالي، بصح نزيدهم نحاول كيفاش كامل الجهات يتقاسوا هكذا. نزيد نجيب الشيدار هكذا باش يتكراتينا مليح، نجوز له هكذا كامل. وندخلو لل four قسمه يطيب البيض برك ويتحمر شوية من الفوق. Voilà le gratin تاعنا بعد ما طاب، يجي روعه بزاف بنين ومشبع. يعني كنا قادرين نديروه كيما قلت لكم في بلا ال four، اللي ما عندهاش ال four في طنجره برك ولا مرميطه، l'essentiel حاجة اللي تتغطى ولا مقلة اللي تكون عالية شوية تغطيها، يطيب très bien تاني تبرك و double fromage normal. هذه هي الوصفة ديالنا اليوم، هذا هو le gratin ديالنا، il est très bon، جربوه، اكيد مش راح تندموا عليه. وصلنا لنهاية الفيديو، ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير، نتلاقاو في فيديو مقبل باذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.